يلا رقصه رقصه شوي. اي حسن، هلا هلا. هلا حبايبي، شلونكم؟ رمضان كريم، يعود عليكم بالصحة والعافية، تقبل طاعاتكم. احنا هسه وصلنا بنص رمضان، vlog جديد، خليكم ويانا، تحياتي. رمضان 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 يا حبيبي. وهسه حاليا رح نروح، ينتظرنا محمد واسامة ومنطلقين الى حي الجهاد، منطقة حي الجهاد. اجواء رمضانيه حلوة وجميله، خليكم ويانا. الخطيه، الموعد كان 7:30، بس انا شوية صار عندي بعض والله اقول لكم اياها الصراحه، ما اضم عليكم، طلعت اليوم غيرت الروتين وفطرت بالمنصور بمطعم انا والعائله، يعني فشوية تاخرت والله بالرجعه. انا كنت يعني موقتها انه على 7. شوف هسه الوقت بيش، هو قال لي ب7:30 ومحمد ينتظرني. الزحامات ورا الفطور، العالم تطلع اول ما فطرت تشوفها تطلع تروح اسواق وتروح تشتري اكثر شيء الحلويات، يعني فشوف الازدحامات. هاي منطقة الحرية طبعا، كلش حلوة، منطقة جميلة شعبية، ناسها طيبين جدا. هسه احنا بهذا المنطقة يسموه شارع المشجر، هذا يسموه شارع العريض. وهذا شارع العريض مؤدي الى الحرية الثالثة والثانية، واقتربنا على بيت الشاطئ. تقولون شنو بيت الشاطئ؟ بيته هو باسمه بيت الشاطئ، وهسه تقريبا احنا قريبين عليهم جدا. هذا يسموه شارع العريض، هم شارع حلو يعني صناعي هو. هذا بيت الشاطئ وصلنا يعني. طبعا هسه احنا نايم بيت الشاطئ وماكو محمد داوود ولا اسامه، يمكن عافوني ما اعرف، ندور عليهم حاليا ماكو. وينهم؟ دور ويانا. ثانينا صار نص ساعة، هسه راح يجي. هسه العالم عبالهم الجادي، عم خلي بديدي خلي بديدي، والله العظيم. هسه قال لنا 5 دقائق، لا اول شاي لا اول يعطينا خبر. والله العظيم طالع عندي 7:15. لا والله. حتى ما بالطريق، لا بالطريق. اي والله صار ساعة محمد وين راحوا؟ من ذول؟ اقول لكم ليه زحمة، شفتوا محمد واسامة؟ وين كنت؟ ما تقولي وين كنت؟ لك شو يسوون له؟ وغسلنا ساعة ثانية لك هنا. لا والله. لك ما ادري. ابو طاهر. والله العظيم. لا تطمع عندهم، ما تطمع. والله عمي حقكم بالقرآن. احنا صار لنا نص ساعة هنا. والله حقك صدق كذي. بالقرآن خطية. يا معي يا حقي يا حقي. زعل زعل هاشم هاشم. يلا دوس عندنا دوس عندنا اليوم للصبح للصبح اليوم للصبح، يلا يلا اصعد. والله هياتهم شوفوهم جايين يتمشون. هاي يابا، رمضان كريم، اجواء رمضانيه حلوه، كل عام وانتم بخير من جديد. شوفوا حبايبي، هسه حنطي نجي لهذا المكان، ان شاء الله نمتعكم به، والاجواء الان حلوة. طبعا هاي منطقة يسموها منطقة حي الجهاد، هاي مكان coffee حلو جميل راقي. قدم لكم سيد سجاد. باعوا طبعا هنا ريالي، باع ريالي للنخاع من على لا برشلوني، هذا برشلوني هذا برشلوني. برشلوني، شوف خطيه برشلوني خسران خسران برشلوني. شنو رايك سجاد أسامة بالاجواء الرمضانية؟ والله اجواء رمضانيه ممتازة. وجهك طالع صبع. ان شاء الله راح نلعب سجاد ونعوض خسارة اليوم اليوم اليوم. شنو رايك بالريال سجاد؟ يا منضد اليوم. الريال، شنو رايك بالريال؟ والله بيضة وجهي بعد ناخذ هذا الكاميرا خبر وش فيه. محمد، شو رايك اليوم الحمد بالسفر؟ لله انه انا شجعت ريال مدريد، ما صرت هذا مثل هذا حالي. بعد شلون قطيع مكسور كل واحد من البارحة وجهه اصفر. الحمد لله انا اشجع ريال مدريد. يعني قديم. يعني للنخاع. يلا شوف دومك. موضوع العزابين. موضوع العزابين. أسامة، بالنسبة لك يعني ليش يعني صراحة ما متزوج احد يساوي تنتظر؟ شلون صارت ما واضح. يعني سؤال، لا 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 لا، طبعا يعني شركة الحياة صعبة، هي الزواج صعب، فدا يسعى. بس ما بس ما بس ما بس ما ما خلاص قاعد. تعال تعال اقعد اكيد. سجاد، ان شاء الله يوم زواجك ونفرح فيك والله العظيم. ها شنو ليش؟ ترى لا متزوج متزوج بس بالسر. لا لا لا، هو متزوج خطير. بالسر، هاي قلبها متزوج. بالسر، شلون؟ والله ان شاء الله نفرح بيكم. زين. ان شاء الله يابا، الولد هنا يريد زواج، اللي يريد يطب عليه وشكو بيه، يعني احنا والله العظيم زواج، زواج يدور زواج، سجاد زواج، سجاد كل شيء يعني. لا محمد، الرجال متزوج وعنده. الحمد لله، عندي ثالثه، الله يحفظهم لي ان شاء الله. ان شاء الله يحفظهم، والله العظيم انت رجل ان شاء الله. اهم شيء لا الجماعه ادعي لهم، ادعي لهم. اذا كيف جاي يلعب دومنا؟ شو اسمه هذا؟ شو اسمه؟ فحل؟ روكي، روكي شو صغير كلش. هذا ال trial الحلو. يلا لعبوا، طب لعبوا. هاي يريد يلعب وياك، يريد يلعب وياك مباشر. روكي يريد يلعب وياك خطيه. ها ها اشري ها. رياض، شنو رايك بالفوز على محمد واسامه؟ غلبناهم، فوز يا اليوم، اليوم العوالق عمي. ليش ما تلف؟ العب العب العب. يا بعيني، الليفه والصابونه حضروها. اللاعب الدولي اسامه النجفي مع سجاد ياهو. الله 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 على اللعب، الله الله يا با با با، ايش يسوي؟ شوف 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 شوف. طلع فوق بليارد، وهسه حنلعبكم البليارد. يلا حاسبه. صاير اصفر واتخيل يمي اجواء رمضانيه حلوه ان شاء الله، بس فقره الصور، خليكم ويانا، عجبكم الصور حلوه. رمضان يا حبيبي. حبايبي، بدات فقره الفيشة، بس هنلعب الفيشة. هنا الببغاء الحلو تاعه. يلا رقصه رقصه شوي، رقصه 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 رقصه. اي حكي، هلا هلا. وهذا الببغاء الراقوص، هلا هلا هلا. طبعا هنا ابد ما يندمجون باللعبه. والله العظيم سجاد يبكي. ابد ما يندمجون. جلب جلب ابو طاهر. انت شيلته جلب والله، جلب. بالمنطقة. جلب جلب. هذا اللي هو هذا فراش. هنا الاخ جلفنا بالدومنة. بالبليارد. بالصفر، بس احنا غلبناه game. اي بس احنا على الصفر، احنا على الصفر. وبالبليارد غلبتني game وغلبتك game، متعادلين. حمود يغلب. طبعا. هذا خطيه. هسه هسه حننهي ال vlog عمي. وين رحتوا؟ وين رحتوا؟ رمضان كريم. الله كريم عليكم. شلونكم اليوم بالطلعه؟ شنو الاجواء اللي حسيتوها؟ خسرت بالمال، طلع وجهك، طلع وجهك. ما يقعدوا دور اثنين، والله ما يقعدوا. ما يطلع وجهه هذا. والله ما يقعدوا. صوره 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 صوره. هاي خسران بقى، خسران، ما يطلع وجهه. منتصر، هذا بطل. انا بالنسبه لي شنو رايك اليوم رياض؟ والله بالطلعة لعب اليوم حلو، بس انا ابد ما غلبت. لا، الطلعه كانت حلوه والله. اليوم. ها. الطلعه اليوم. طلعه يعني صدق ونسه. بس كان بالنسبه للمناغات بالدومنه انا بنجات. بس احنا بالدوم نفز. يزاغلون، والله يزاغلون. ان شاء الله متعناكم بهذا ال vlog. الى هنا ننهي هذا ال vlog، لا تنسون ال like والاشتراك حتى نقدم لكم الافضل والاجمل. تحياتي لكم، مع السلامه. اقطع هسه الثانيه، الثانيه، الثانيه. اي. رمضان.